أمسية سعيد والحفل الكريم تسر فرقة الفنان نصر الرجا بقيادة المايسترو عبد الرحمن البغزاوي أن تحيي لكم حفل زفاف الأخوين، يعني حسان اللؤي صفاء اللؤي. تحية وأحلى تحية لعيون عمام وخوال العرسان، كل الحاضرين، كل الزديرات الله حيهم. لعيون القاعة الذهبية والكادر مالها بقيادة إبراهيم الحيراوي الله حيه. أكيد المؤسسة وصاحبها على اليوتيوب مؤسسة الغالي عبد الرحمن البغزاوي الله حي كل الحاضرين. لعيون أبو الكيح. طالب وعايف دروس واقرا اشعار وجرايد، طالب وعايف دروسي واقرا اشعار وجرايد، عاشق بنيه بغسمنا والقلب وسلها رايد. هي حلوة هواية حلوة وانا عم شلون واحد، هي حلوة هواية حلوة وانا عم شلون واحد، بالفرن ناسين اهلي وحتى لون عيون جارد. جللت شعر وصبغته وفكر بالمودات شاري، لا تقلي ولا اقلك بهدلتني الله شاهد، هي تدري بس خبيثة مثولة والدلال بارد. هي تدري بس خبيثة مثولة والدلال بارد، وانا نار بنص دليلي خاف اصارح وتعاني. قررت لازم ابوح بحب الها وما احايد، بوري ما بوري اسولف غابل مصارح مجاهد، جيت وتقربت يمها الجسم يرجف الحيل بايد. جيت وتقربت يمها الجسم يرجف الحيل بايد، والضغط يم تخربط مرة نازل مرة صاعد. قمت عتعت قمت متميت، قمت احس بلساني جامد جن السيارة عتيجة ومنكسر من عدها قايد. ردت افلت مع الترهام قالت تفضل ايش رايك؟ يقول عمار الصحن ردت افلت مع الترهم قالت تفضل ايش رايد؟ قلت عفوا من رخصتك بلش عندك غلم زايد. يلا يلا طالب وعايف دروسي واقرا اشعار وجرايد، عاشقي بنيه بغسمنا والقلب بس الهرايد. عبودي هلا هلا. طالب وعايف دروسي واقرا اشعار وجرايد، عاشقي بنيه بغسمنا والقلب بس الهرايد. على هذه واحلى تحية حمود العنقود، يعني العنقود ابو عنقود، يعني ابو عنقود، حمود العنقود، حمود العنقود، حمودي العنقود. لعيون العرسان والف مبروك للعرسان حسان لؤي، حسان اللؤي. لعيون الوالد يعني العميد يعني غانم العنقود مدير استخبارات بغداد، ونعم لعيونك ولعيون الوالد والله حيوه. علاو الغاضي، يعني علاو الغاضي. لعيون سبحان الخلف. والله حيوه، شيل عبو شيل، الله حي الدباج، الله حيهم. او طالب وعايف دروسي واقرا اشعار وجرايد، عاشق بنيه بقسمنا والقلب بس الهرايد. هي حلوة هواية حلوة وانا عمي شلون واحد، بالفرين ناسين اهلي وحتى لون عيون جارد. جللت شعر وصبغته وفكر بالمودات شارد، لا تقلي ولا اقلك بهدلتني الله شاهد. الهادي وهاي احلى تحية. يعني ابو عداوي، لا ابو العدي، ابو العدي للعرسان، ابو عدي للعرسان، العرسان والف مبروك. عبد السميع الصحن من ابو عدي للعرسان، احلى عيون ابو عدي والله حيوه. هي تدري بس خبيث مثولة والدلال بارد، وانا نار بنص دليلي خاف اصارحها وتعاند. او قررت لازم ابوح بحب الها وما احايد، بوري ما بوري اسولف غاب مصارح مجاهد. وتقربت يمها الجسم يرجف الحيل بايد، والضغيط يمي تخربط مرة نازل مرة صاعد. ردت افلت مع الدرهم قالت تفضل ايش رايد، قلت عفوا من رخصتك بس عندك قلم زايد. شيل عبود شيل.